Bonjour بنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير خير. اليوم صورت برشا فيديوهات، donc باش تشوفوني برشا مرات بنفس نفس الشعر ونفس المكياج. Donc اليوم عملت vidéo haul ال part 2 نتاع site زافول. Donc فما deux sites، فما site زافول اللي وريتوكم المرة اللي فاتت ولا قلت لكم oh my god الدبش يفتق، وهذاك site مكتوب بال anglais، donc تدخل zaful.com. وفما ال site نتاع اليوم اللي هو زادا زافول، اما زافول arabe يظهر لي. نحط لكم الاسم كامل من لوطا مكتوب بالعربيه، وكان تحبوا vraiment تضحكوا تضحكوا تضحكوا، ادخلوا شوفوا شنو هي الكتيبه. Les articles ما عندهم حتى معنى، vraiment حاجات تضحك. زائد حجم جيوب بسيط، السراويل لحمي ازرق رمادي. في الفيديو هذايا ما عنديش vraiment des coups de cœur، ما عجبتنيش ال qualité نتاع زافول عرب. Par contre زافول الاخر اللي وريتكم المرة اللي فاتت qualité top top top، وتنوريكم bien sûr وانتم تحكموا وحدكم. Donc اول article خديته هو المريول هذايا. المريول ال concept نتاعو حلو، ما عندي ما نقول فيه، اما la qualité يعني موش حنين برشا، تحسوا احرش شوية. فيه فاست هذايا ليدين اللي هي محليته، وفيه الفازة هذيا من تالي. Par contre كي تحل برشا السلسلة تتنحى من بعضها، donc لازمك تعاود تسكرها. Anyways مريول عادي بسيط جدا، باش نقول لك نلبسو ولا ما نلبسوش نلبسو، اما ما مانيش باش نكون vraiment à l'aise على الاخر في وسطو، خاطر تحسو مش يدق، اما تحسو هنا qualité اللي ماهيش qualité الطيارة كالحنين كما انا نحب وكل. À part ça مريول عادي ما لا تشكر للذم. Donc l'article اللي من بعد هو الغوب هذيا. غوب محليها، ما عندي ما نقول فيها، robe midi، donc تجي شوية فوق الركبة كيما تشوفوا هكايا. ال qualité نتاعها كالقماش اللي فيه الخطوط. الحاجة الوحيدة اللي ما عجبتنيش انا personnellement مع الغوب هذيا هو les boutons كيما هكايا ما يمشيوش الجملة مع ال doré، خاطر هنا argenté وهنا doré يولي برشا اكشن. يديها طويل وال col نتاعها هكا، ال qualité نتاعها تحفونه على الاخر، اما ال bémol الوحيدة كيما قلت لكم هي ال ceinture. Donc المريول اللي من بعد هو المريول هذايا، مريول gris simple على الاخر، وفيه الفازة هذيا نتاع ال col، وفيه هذوما الفازات نتصور يتحلوا هذوما، ما نجمش نحلهم وحدي يظهر. Voilà يتحلوا، donc تنجم تخرج يديك هكايا. مريول gris ماهوش عاطي forme تحفونه البدني، هذايا هو من تيلي. خشين خشين بالكدا بالكدا، vraiment يدفي يدفي، déjà يفدد بالسخانه مش يدفي. لا كلايمات اكا ماذا بيك تكون فيهم دافي على الاخر، كلايمات اللي يجيو par exemple في تونس، حقا by the way زافون راهم يبعثوا لتونس. Donc كلايمات اكا باش تلبسوا هذايا، باش تلبس col montant، باش تلبس capote، وباش تتلحف حاسيلو بكلك. Donc لايمات هذوكم ال qualité نتاع القماش هذايا مناسبة لك البرد هذاك. المريول اللي من بعد هو المريول هذايا، هو بيدو اللي وريته لكم في ال gris المرة اللي فاتت، tellement tellement عجبني، قلت ملكه هذاك باش تلقاه في الوان اخرين باش تاخذوا. Donc كي ريتو في ال noir عجبني على الاخر، وحسيت اللي l'effet نتاع ال V هذايا عاطي منظر اكثر في ال noir من اللي في ال gris. قولوا لي شنو رايكم في commentaire، كان حبيتوا ال gris اكثر ولا ال noir اكثر. Bien sûr texture تتبدل، ما يبانش المرة اللي فاتت في ال gris، par contre يبان بالكدا لهنا ال changement نتاع texture، خطوط ولا كيفاش، ومن بعد يمشي ويولي souple على الاخر. وال V هذايا تفتق، وهذايا هو من تيلي. وانا وليت ناخو كيما قلت لكم في ال taille S على خاطر ال one size وال medium يجيوني كبار على الاخر. I can't wait to wear it. من بعد باش نوريكم حاجة débile débile على الاخر، مانيش عارفه مستحيل باش نلبسها. انا حبيت ليجينغز في ال simili cuir على خاطر خارجين على الاخر السنة، وكان تعرف تلبسهم وكل باش يبدا منظر مزيان على الاخر على الاخر. Eh ben كمان جيت حاجة كنت نسخيلها في style هذاك وجاتني شكاره حاشيكم تاع زبله. اغزروا اكا كعبه الليجينغز هذايا في ال taille XL، هذايا ما يدخلش طفله XS، مستحيل يعني، اللهم vraiment هي XS وباش تزيد تريجم ولا انا عينيا ولا مانيش عارفه. اكا اللقه نتاعو لقه catastrophique، و en plus ما عنده حتى علاقة بال simili cuir. هذايا قماش exactement كيما حاشيكم ال sachet نتاع الزبله. اغزروا له كيفاش ساعة يوري. Donc يمشي ياسر مع غنية نرمين صفر، تعري نعري توري نوري. هذايا باش نوري كل شيء، effet ال croco ولا كيفاش. يا الهي يا الهي ما هذا، يا الهي ما هذا. المريولي من بعد باش نبدا نلبس in the spirit، يعني باش اني ما نطولش ياسر عليكم الفيديو، واني نحاول نمنتي لكم اكثر فيديوهات ممكنة باش ما عادش نغيب عليكم، وباش ما عادش تتوحشوني توليو تفدوا مني. هو المريول هذايا اللي لا فهمتو لا راسو لا ساسو. هذايا مريول متاع بابا عزيزي، مريول قال شنيا one size. على اساس انه باش يجي هكايا، like عمري انا باش نلبس هكايا، never. اما ما نعرفش حاسيلو شنو ال concept exactement، كيما كال gilet اللي وريت لكم المرة اللي فاتت نتاع امك تراكي. هذا هو مريول فضيلة اللي لوج عليه ال gilet الاخر. اكتبوا لي في commentaire كان عندك مريول كيما هكايا وواسع عليك وانت من العباد اللي ما تعريش كتفك، قولوا لي كيفاش تلبس مريول كيما هكايا، خاطر انا ما عندي حتى فكره. ensuite فما المريول هذايا اللي vraiment لونه يفتق، لونه مزيان على الاخر، من الالوان اللي انا تعجبني على الاخر، هكايا flashy مش normal. اما لين الخساره، علاش هذوما الكل؟ ما فهمتش. ال qualité محليها على الاخر، اما ما فهمتش علاش عاملين فيه القميش هذايا الكل. خديته انا يظهر لي في ال size، يظهر لي في السمال خديت حزين، ما مستحيل انا باش نكون خديت في ال M والا في ال L. تصوروا هكا يبدا oversize وتحته شميس في ال blanc تبدا محزوقه شوية هكا، نتصوروا يعطي منظر هكا genre sport chic شويه. ما نعرفش حاسيلو كيفاش باش نسقوا المريول هذايا. توا الفكرة الوحيدة اللي عندي في مخي هي اني باش نرقد بيه. تو كي تجيني فكرة حاسيلو كيفاش باش نسقوا نحط لكم تصويره في الانستغرام، على خاطر هذيك بالحق باش يكون انتصار عظيم. الحاجة اللي vraiment كمانديتها وقلت الحمد لله كي جات ماهيش خايبة هو l'écharpe هذايا. donc عرفتوا هكا l'écharpe هكا اللي كي تمشي في جنينة تفرشوا تحتك، هكا اللي كي تجي خارجه تعيط لك الجاره تعمل له ها، هكا اللي تجي خارجه من الحمام تعمل له هكا، هكا اللي وانتي ماشية لل fac تعمل له هكايا وتبدا محلك. écharpe passe-partout، هكا الصديق الحنين في الايامات البرد. انا عجبني، qualité محليها على الاخر، والالوان نتاعو مزيانين مزيانين على الاخر، ويمشي على برشا الوان تاع شتاء وخريف. فيه الموتارد، اي ماني خديت انا مريول الموتارد، نتصور يجي مزيان عليه. فيه الاحمر، فيه ال rouge bordeaux، فيه ال marron، وكل مزيان حلو على الاخر، على كبوت هكا في ال noir ولا كبوت في ال marron ولا حكاية حسيلو يجي مزيان على الاخر. المريول من بعد الحقيقة من الاول كي ريتو ما عجبنيش، اما توا كي لبسته وقصته وكل ظهر لي اللي هو محليه. اللون نتاعو لون غريب على الاخر، لونه لاهو بيج لاهو برتقاني لاهو حتى شيء، لون هكاكا ما عرفتش كل orange pastel، ما فهمتوش. qualité نتاعو كيما المراول اللي تراهم غادي وقت شنو لابا وقت تبدا تفرز ب500 بدينار كل. اما يقعد مريول جديد، فما حتى شيء exciting بخلاف ال partie هذايا اللي حسيتها انا over شخصيتي، malgré اللي انا نحب يعني الحاجات وكل، اما ما نحبش يعني هكا نقطتين في الكتاف. مثلا بيش اللي هو مريول ماهوش خايب بالكل، طويل بالكدا بالكدا، bien sûr هذايا كالعادة البيجاما طويل يفوت ال derrière. نتصوروا مع l'écharpe هذايا، لحظة خلينا نجربوه مع بعضنا، تصوروا يجي حلو. voilà هكايا I'm ready. مانيش عارفه الوين خاطر ما ظهرليش ياسر نتاع fac هكا، اي واحد في الكار يجم يدخل يده كي تطلع في الكار حط l'écharpe واعمل هكا. ensuite فما المريول هذايا، مريول بابا عزيزي. vraiment I like it a lot. زاده نعرف اللي هو مريول نتاع رجال كبار في العمر وكل، اما انا عجبني على الاخر، surtout فيه هكايا ال hearts هذوما. خديته انا في ال size S، وكيما تشوفوا ال size S دخل مني زوز. عجبني برشا ال col V كيما هكايا، surtout تبدا لابسه شالكه ولا حاجة يبان. الالوان نتاعو نتاع كيما قلت لكم رجال كبار، اما I really like it. ومن مريول بابا عزيزي المريول سامي الفهري، خديت لكم المريول هذايا. donc مريول فيه برشا عصافر، ارتب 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 على الاخر، وظهر اللي هو يدفي مش normal، ما فيه حتى défaut. العصفور مزيان، النجوم مزيانين، ال contraste من بين الازرق والاحمر، خاطر انا نكره الاحمر في الدم، donc عاطي هكا effet هكا jeune و moderne ترى شنو. هذايا هو من تيلي، خديته انا في ال size S. my God قداش حنينه ال qualité، vraiment هذايا مريول ننصحكم بها على الاخر. كيما قلت لكم في ال size S، كبير عليا شوية من الجناب، اما ماهوش حاجة grave. كل نجم كيما قلت لكم نلبس شوميز من اللوطه، نلبس فازة من اللوطه، حسيلو نسمن بها ال partie هذايا شوية. à part ça مريول نعطيه 5 sur 5. ensuite اخترت المريول ال basique على الاخر على الاخر هذايا، فيه criss-cross من قدام. نعرفش كي نشوفوا ولا لا. من قدام هكايا طويل ومن تالي اطول. هذايا يصلح ياسر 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 للمحجبات، على خاطر نعرف المحجبات ساعات كي تلقى حاجة طويلة من تالي ما تلقاهاش طويلة من قدام، اللي هي حاجة تقلق surtout في السروال هكا تحس روحكم فاصلة وكل. هذايا ما يفصلش الجملة، وال mouvement facile على الاخر، surtout كان انت كيفي انا عندك les hanches وكل ما تلقاش حاجة هكا مقلقتك في ال mouvement وكل. donc فيه les fentes هكايا، ليدين مزيانين، qualité باهيه، ما عندي حتى شيء باش نقولوا فيها، ماهيش هكا ال qualité الحنينه على الاخر، اما qualité تتعدى وكل. Voilà، ما عندي ما نقول فيه à part انه مريول basique تستحق له. نعرف اللي العباد وانا اولهم ما نشريوش حاجات ال basique، نحبوا الفازيت وكل، اما راهو الفازيت ما تنجمش تلبسهم مع الفازيت. كي تجي انت باش تلبس الحاجات المزيانين نتاعك ما تلقاش على شنو باش تنسقهم، تولي ما تلبسهمش. donc هذاك علاش كانك تخمم وتقول شبيني يا ربي عندي برشا حوايج اما ما نجمش نلبسهم، على خاطر ما عندكش الحاجات ال basique اللي كيما المريول هذايا. مريول pratique على الاخر. عندي زاده sac، donc sac هذايا qualité مزيانه على الاخر، فيه les perles كيما هكايا، خلينا نقرب لكم باش تشوفوا خير. donc فيه des perles كيما هكايا وفيه الفازة هذايا inspiration كالعادة والعويد، inspiration Gucci، ويجي كيما هكايا من داخل. فيه bien sûr ال bandoulière هكايا، ماهوش واسع برشا من داخل، يهز التليفون peut-être وستوش نتاع المكياج، ما تعبيش برشا بالحاجات. À part ça sac مزيان ما فيه حتى défaut، يجيك مغلف من لوطا بالكدا. donc هذوما الكلهم بالبلاستيك هكا تنحيهم، qualité vraiment 5 sur 5، مزيان على الاخر ولونه مزيان على الاخر، surtout فيه الغوج اللي انا قاعدة نحاول باش نتبع شوية الموضة، اما منها بطريقتي انا الخاصة. donc فيه الغوج هكايا ما نحسش بيه جملة كي نبدا لبسته، عجبني على الاخر. اخر article باش نوريه لكم، désolée على الحس، هو المريول هذايا. donc مريول couleur نتاعو مزيان على الاخر للخريف وكل، وفيه les motifs هكايا، وفكرني بالمريول ال noir اللي خديته يظهر لي في اخر الصيف، حاجة كيما هكايا. ياسر حلو، ما يجيش cintré، يجي هكايا مربع، ماذا بيك تلبس تحته حاجة تبدا محزوقه وكل، qualité محليها. ونتفكر اللي هو رخيص رخيص زاد، يظهر لي ب 12 دولار ولا ب 15 دولار حكاية كيما هكايا. ليدين نتاعو يجيو هكا مشرفين كيما تشوفوا، مزيانين على الاخر، لونه محلي كيما قلت لكم. حسيت اللي ال partie هذايا ما نعرفش علاش bombée هكا، يمشي facilement للنهار ولا للسواغي ولا للي هو حسب ما انت كيفاش تلبسوا وكل. Donc voilà، نخليكم انا توا نمشي نشوف مايا. ان شاء الله تكون الفيديو هذايا عجبتكم وضحكتكم على القليلة، حتى لو كان ما فيهاش des articles روعه. Voilà، اي خليكم انا توا، ليلتكم زينه، bye bye.